السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم على قناة الأعشاب دواء نيكوليدا. في هذه الحلقة بإذن الله سأقدم لكم وصفة رائعة جدا لعلاج الكحة أو السعال للأطفال والكبار. هذه الوصفة التي سأقدمها لكم اليوم بإذن الله تعتبر أحسن وصفة على الإطلاق لعلاج السعال أو الكحة، وهي وصفة زريعة الكتان أو ما يسمى ببذور الكتان بالحليب، وتعتبر من أحسن الوصفات المجربة على الإطلاق. وتساعد زريعة الكتان أو ما يسمى ببذور الكتان على معالجة الكثير من المشاكل الصحية، وخاصة المشاكل التي تصيب الجهاز التنفسي والجهاز الهضمي. ويحدث السعال أو الكحة بسبب تهيج المجاري التنفسية لسبب من الأسباب، حيث يشعر المصاب بالرغبة في التخلص من المواد العالقة في منطقة الصدر عن طريق السعال أو الكحة، مع ضرورة الإشارة هنا بأن السعال ليس مرض لوحده، إنما هو أيضا أحد أعراض بعض الأمراض الأخرى. وفي هذه الحلقة بإذن الله سأقدم لكم أهم أسباب الإصابة بالسعال وكيفية علاجه بوصفة رائعة جدا ومجربة كما أشرنا، مكونة فقط من الحليب وبذور الكتان أو ما نسميه في المغرب بزريعة الكتان. بعد هذا الفاصل مشاهدينا الكرام سأتحدث بإذن الله عن الأسباب وأنواع السعال أو الكحة، وسأقدم لكم طريقة استعمال هذه الوصفة في آخر الحلقة، فتابعوا معنا. السعال هو واحد من المشاكل الصحية الأكثر شيوعا. السعال هو حركة فجائية تصيب الرئة نتيجة وجود جسم غريب في القصبة الهوائية أو مهاجمة فيروس القصبة الهوائية، مما يؤدي إلى إعطاء إشارة منها إلى الرئة التي ترسل إشارة إلى خلايا العقل من أجل التنبيه لوجود هذا الجسم الداخلي، وبعدها تحاول القصبة الهوائية التخلص منه عن طريق القيام بتقلصات في الخلايا من أجل طرده، وبهذا ينتج السعال. ويعاني العديد من الأشخاص في كل مكان ومن الجنسين ذكورا وإناثا من مشكلة السعال أو ما يعرف بالكحة، والتي تشير إلى الصوت الذي يرافق إصابة الإنسان بالتهابات الجهاز التنفسي وتهيج أغشية الشعاب الهوائية. والسعال هو أحد أمراض الجهاز التنفسي، ويصيب الإنسان خاصة في فصل الشتاء بسبب اختلاف الجو ودخول الهواء البارد إلى داخل الإنسان الدافئ، وهو ردة فعل الجسم الطبيعية للتخلص من السموم والأتربة ومسببات الأمراض التي يحاول الجسم إخراجها عن طريق القصبة الهوائية. ويحدث السعال في الوضع الطبيعي بسبب الإصابة بالإنفلونزا أو الزكام، ويستمر لفترة زمنية معينة، غير أن هنالك العديد من الحالات التي تستمر معها الكحة لمدة طويلة وبشكل مستمر، مسببة تعبا وضعفا عاما لصاحبها طوال الوقت عموما، وقبل الخلود للنوم على وجه الخصوص، بالإضافة إلى استنشاق الروائح القوية كالدخان والبخور والعطور وروائح البنزين وغيرها. وتسمى هذه الحالات بالسعال المزمن إن تجاوزت الإصابة بها 3 أسابيع، وتعد مؤشرا على وجود أمراض وخلل في الجهاز التنفسي. وللكحة المستمرة العديد من المسببات، ونذكر منها التهابات الشعاب الهوائية وتهيج القصبة بسبب الإصابة بالفيروسات المختلفة، وكذلك مرض الربو الذي يسبب حساسية القصبة الهوائية والذي يؤدي إلى مشاكل ضيق التنفس، والتهابات الجيوب الأنفية والتي تراكم البلغم أو السائل الأنفي في مجرى الأنف، مسببة السعال المستمر والمزمن لإخراج السوائل العالقة في الأنف والحلق، حيث يعمل الجسم على التخلص من السموم عن طريق إخراجها بالسعال لتنظيف الجسم من المواد القاتلة والسامة. ومن المسببات أيضا للسعال أو الكحة
التهابات الرئتين التي تتراوح بين العادية وبين المزمنة، كذلك الإصابة بمرض السل المزمن والناجم عن فيروس يصيب الرئتين ويؤدي إلى خروج الدماء أثناء السعال. ومن المعروف أن السعال ينتشر جدا خلال فترة تغيير المواسم، وخصوصا في فصل الشتاء نجد الكثير من الأشخاص الذين يعانون من السعال، لذا يجب التعرف على النوع المصاب به حتى تتلقى العلاج المناسب. وفي هذا الإطار سنذكر بإذن الله أنواع السعال المختلفة، بداية بسعال البلغم. هذا هو النوع الأكثر شيوعا من السعال عند الإصابة بالبرد الشديد، وما يميزه أنه يأتي مباشرة من الصدر، وعندما يصاب به الإنسان يمكن أن يشعر بالبلغم في الرئتين ويخرج من الفم. فعند الإصابة بهذا النوع من الأفضل استنشاق البخار بحيث يسيل البلغم في الرئتين ويكون من السهل خروجه. ثانيا السعال الجاف، هذا يحدث عادة عندما يجف البلغم الخاص بك أو يتم إزالته تماما من الرئتين، على عكس النوع السابق من السعال. يأتي هذا السعال من الحلق عندما يتم التعرض لشيء ما يزعجك في حلقك، وهذا النوع عادة يتعرض له الشخص المدخن ويتطور مع الوقت. ثالثا السعال التحسسي، هذا النوع من السعال يحدث بشكل كبير بين الأشخاص الذين يعانون من الربو أو حساسية شديدة عندما يتعرضون لبعض العناصر البيئية مثل الغبار أو حبوب اللقاح، كما أنه يمكن أن يحدث في وقت حتى لو لم يكن لديك البرد. وهناك أكثر من طريقة لعلاج الكحة أو السعال، سأقدم لكم اليوم بإذن الله أفضلها، وهي وصفة زريعة الكتان بالحليب كما أشرنا في بداية الحلقة، وتعتبر من أحسن الوصفات المجربة على الإطلاق لعلاج السعال أو الكحة. وتساعد زريعة الكتان أو ما يسمى ببذور الكتان على معالجة الكثير من المشاكل الصحية، وخاصة المشاكل التي تصيب الجهاز التنفسي والجهاز الهضمي. وبإذن الله سأخصص حلقة خاصة لفوائدها. والآن مشاهدينا الكرام سأترككم مع طريقة العلاج.
وبهذا مشاهدينا الكرام نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم. نرجو الاشتراك على قناة الأعشاب دواء لكل داء بالضغط على زر سبسكرايب والضغط على زر الجرس لتكون أول من يصله جديد قناتنا. هذا الحبيب كبير من قناة الأعشاب دواء لكل داء يحييكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.